دايما بسأل نفسي ليش هيك بديت الحكاية؟ ايش بدك؟ شو؟ ليه يا خيطة ليه؟ إيه الله يسامحه، الله يسامح اللي كان السبب في هاي الدنيا. خي ابراهيم، شو الاخبار؟ والله تمام. والله يا ابراهيم عم بطلع شوي لقدام الوقت، مش عندك ولا اي فكرة؟ ها هي رسالتي.